قصة غريبة حبتين، يا رب حد يصدقني. أنا اللي معيش فلوس أحلق. قام رحت الحلاق ببيضة ونص رغيف، قام بصلي بحلق وقال لي يا كحيان دي الدنيا فيها وفيها اللي عنده بيوت مليانة مال ويخوت وناس سيرة الموت وعلى المراجيح بيتزحلق، وفيها كلب وحوت بيحاسبينه على الصوت، اللي أمرنا سكوت بالخيل وبالنبوت لما طلبنا فلوس نحلق. قلت له يا حلاق لسانك طفشني ومش راجع، والمشطك انا مش راكع ومش زعلان، وهسيبه شعري طويل سواده طريق مسكين، وخصله دي مواويل اتلونت الوان، رسمها عود الليل والريشه دي اناديل، واللوحه دمع العين، والبحر ده عنوان، بس في خصله واحده بيضه تحكي لك قصه طفولتي، دي شابت وانا في المهد شهور بتبكي على خيبتي، الام جهله والاب عاطل وقاتل في موهبتي، من الهم رحت اصطاد من الدنيا حبه زيت كسر لي سنارتي، قام جف موج البحر يومها وطفشت كمان حارتي، قالت مهاجرة بعيد رفضوا كده سفرها، والرفض على الباسبور قالوا بسبب حالها. اصل الجهل اصله جمال في الصحراء تتحمل تهينه كمان وكمان تفتكره هينمل، لو للمرض اسوار على بابها الجاهل اتسول، الوش اصفر والظهر محني وضيع عيونه يتكون، من فقر ظلم وخوف وبالبانجو بيتهون، ده البانجو حتى اشتكى مش عارف كده يحوق، ده الفقر في بلاد النيل حكى ونادى هتزوق، في صورة مصري بالعمة والقفطان على قهوة ومروق، بس معهوش فلوس يحلق ومش عارف كده يفوق.